السلام عليكم، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما في اتم الصحة والعافية. الجديد في التخفيضات عند بيم اللي غادي تكون نهار الجمعة 24 اكتوبر وغادي تستمر حتى لنهار 31. قبل ما نبداو في عرض المنتوجات نصليو على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول عرض عندنا هو هاد غسالة الاواني هوم ماكس. هاد الغسالة دايرين ليها برومو، دايرين ليها 1800 درهم 36000 ريال عوض 2000 درهم. فيها 7 ديال البروغرامات، programme rapide وال économique، وكتخدم système A++ اللي هو système اقتصادي في الضوء. والعبار ديالها كيف كتشوفوا في الصورة غادي يكون فحال ديال ماكينة الصابون، 59.8 في العرض، 59.8 في الغرق، وفي الطول ديالها 85 سنتيم. كيف قلت لكم الثمن غادي يكون 36000 ريال عوض 40000 ريال. ثاني عرض عندنا هو هاد الزربيه التقليدية، العبار ديالها فيها 2 متر على 3، غادي تكون بحال هكا في الشكل. هاد الزربيه التقليدية دايرين ليها برومو 450 درهم 9000 ريال عوض 700 درهم 14000 ريال. ايضا غتكون هاد كاميرا المراقبة دايرين ليها برومو 270 درهم 5400 ريال عوض 450 درهم 9000 ريال. زائدة غتكون عندنا هاد الفرشاه الكهربائية اللي كتدور 360 درجه، دايرين ليها 120 درهم 2400 ريال عوض 200 درهم 4000 ريال. وغتكون عندها جوج طريوس، راس العبار ديال القطر ديالو 38 ملم والكبير فيه 50 ملم. ايضا غيكون عندنا هاد المجاعد ديال الشعر ديال السيراميك، حتى هو كيدور 360 درجه، ماركة ديال هيفر. هاد المجاعد ديال الشعر دايرين ليه 60 درهم 1200 ريال عوض 100 درهم 2000 ريال. وغادي تكون عندنا هاد الكنبة غادي تكون في 4 ديال les couleurs اولا 4 ديال les motifs. الارتفاع ديالها هو 25 سنتيم والقطر ديالها فيه 55 سنتيم. دايرين ليها برومو 60 درهم 1200 ريال عوض 100 درهم 2000 ريال. وغادي يكونوا معنا هاد العلب الخاصة بالتخزين. هاد العلب راه كيكونوا ديال الثوب، كينظموا لينا الاشياء. دايرين ليهم 27 درهم 540 ريال عوض 45 درهم 900 ريال على حسب العبار ديال كل علبة. هذه الكبيرة، المتوسطة دايرين ليها 24 درهم 480 ريال عوض 40 درهم 800 ريال، والصغيرة دايرين ليها 20 درهم 400 ريال عوض 35 درهم 700 ريال. وبالنسبة لتواجد مكان تواجد هذا العرض عفوا غادي يكون بمدينة الجديدة. هذا العرض راه ماشي في جميع المدن، غير بمدينة الجديدة في بيم اسيا. غنخلي لكم العنوان بالضبط. وبالنسبة للمواد الغذائية حتى هما كاين فيهم تخفيضات. مثلا عندنا هاد مسحوق الغسالة ارت 10 كيلو دايرين ليه 75 درهم عوض 100 درهم. وغادي يكونوا هاد الحفاضات ديال الاطفال كاين النمرة 4 و5 و6 دايرين ليهم 120 درهم، هذا ما فيهش تخفيض. غادي يكون هاد المنظف ديال الاواني 15 درهم عوض 22 درهم، فيه بجوج يطرو. وبالنسبة لهاد جوج les gels، كاين هاد جل ديال الحمام زائد مسلك، يعني اللي كيسرح المصاريف، مصرف ديال المياه 25 درهم عوض 35 درهم، هادو بجوج دايرين لهم برومو. ايضا غادي يكون هاد الكريم المنظف 750 مليلتر 20 درهم دايرين ليه عوض 28 درهم. كاين هاد الكريات ديال غسالات الاواني 36 pièces دايرين ليهم 40 درهم عوض 60 درهم. وايضا كاين مناشف ورقية العبار ديالها فيها كيلو، دايرين ليها 22 درهم عوض 30 درهم. وغادي يكون هاد القهوة المطحونه 250 غرام 22 درهم عوض 29 درهم. غادي يكون هاد شاي الكرم دايرين ليه 13 درهم عوض 17 درهم، والعبار ديالو فيه 200 غرام شاي اخضر. عندنا هاد المستحضر ديال العسل كيلو و900 غرام دايرين ليه 15 درهم عوض 22 درهم. وبالنسبة لهاد شرائح الجبن حتى هما دايرين لهم برومو 16 درهم عوض. 22 درهم. هذا البرومو غادي يكون في اقامه اسيا، شارع قاسم العراقي 1. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش تشجعونا ب like وشاركوا في القناة باش يبقى يوصلكم الجديد في العروض الوطنية والاستثنائيه وايضا التخفيضات. بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. شكرا لكم.